السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هي القناة الثانية لنا، يسعدنا اشتراكك فيها. مغني عالمي يفارق الحياة على خشبة المسرح وأمام أعين الجماهير، وحمم تثور لتخرج من تحت أطباق الأرض ومن تحت المياه، وأفعى تهاجم طلاب المدارس. هذا ما سنتابعه معكم إن شاء الله من مشاهد وأخبار. لكن بداية لا تنسى الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تنسى دعم هذا المقطع بالإعجاب. وإذا أردت متابعة أهم القضايا والأحداث فاشترك معنا في هذه القناة. وتعالوا لنبدأ بهذه المشاهد وهذه الحمم التي خرجت من تحت أطباق الأرض ومن تحت المياه في إيطاليا. مشاهد لثوران بركاني في إيطاليا، فقد قال المسؤولون هناك إن قذف المواد الملتهبة من فوهة البركان لا يزال مستمرا. وننقل لكم هذا الخبر عن بعض المواقع الإخبارية كما تشاهدون الخبر الآن. وقد ذكرت وكالة أنباء أنسا الإيطالية أن طرق الصعود إلى البركان لا تزال مغلقة أمام السياح من دون اصطحاب دليل. كانت ثورة البركان تجددت بقوة منذ نهاية الأسبوع الماضي، وتسببت في مشهد لافت، وتدفقت الحمم من فوهة البركان وارتفع الدخان الكثيف. البركان يصل ارتفاعه إلى 930 مترا تقريبا. إلى هذا المشهد الذي تناولته العديد من المواقع الإخبارية. كما نشاهد الخبر الآن: وفاة المغني الهايتي بن غامين عن عمر 41 عام خلال إحيائه حفلة على المسرح في باريس إثر وعكة صحية ألمت به، وتدخل المسعفين وتدخل الأطباء. إن الدنيا مهما طالت فهي قصيرة، ومهما عظمت فهي حقيرة. والليل مهما طال لا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال لا بد من دخول القبر. علينا أن نتعظ من خلال هذه المشاهد التي نراها، فالموت لا يفرق بين كبير وصغير، ولا يفرق بين مريض وصحيح. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. وتعالوا إلى هذا المشهد الذي تناولته أيضا العديد من المواقع والعديد من منصات التواصل الاجتماعي. إنه مشهد لأفعى كبيرة في ولاية هندية. ثعبان عملاق عالق في حافلة مدرسية بولاية أوتار براديش في الهند. تم سحب هذا الثعبان من قبل رجل يحمل عصا، فيما كان متفرجون ينظرون من نوافذ الحافلة وسط حالة من الذعر. في النهاية لا تنسى الاشتراك في القناة لتتمكن من متابعة أهم الأحداث وأهم القضايا القادمة إن شاء الله.